Alors, on a, comme vous le voyez, on a هذا qui s'appelle ampère-mètre. D'accord, ampère-mètre. Donc, le rôle dialogue, c'est de mesurer l'intensité du courant électrique qui passe à travers un dispositif ou là, un circuit. Alors, on a deux sortes d'ampère-mètre. On a l'ampère-mètre à aiguille ou on a l'autre ampère-mètre اللي هو digital, numérique, وهذا هو اللي كنستعملو دابا يعني حاليا. Donc, هذا l'ampère-mètre à aiguille نحطوا واحد العلاقات فيه داكشي علاش. Alors, هنايا إلا بغينا mesurer, si on veut mesurer une intensité du courant, donc le plus, il est toujours branché avec le rouge, le fil rouge. Ça fait le fil rouge. Ou ديك الساعات le noir راه مع le moins. هنايا كاين des calibres هنايا. كاين des calibres. Alors غنشوفوا شنو à quoi sert هاد les calibres. هنا كاينه une aiguille. Alors هذيك l'aiguille si on mesure une intensité du courant, l'aiguille se déplace à travers les divisions ou فاش كتوقف عند شي division صافي ديك الساعات كنحسبوا حنايا مانيوالمون كنحسبوا شحال لو كورون اللي دايز تمايا بواحد العلاقه اللي هي I كتساوي هي C fois N sur 1,0 بحيث أن هذيك السي هي كاليبر. الوغ هاد الكاليبر هذه هي اللي كتشوفوا هنايا. دونك حنا كنستعملوا سوا هاد الكاليبر مثلا سوا هاد الكاليبر سوا هاد الكاليبر. دونك ضروري غنستعملوا واحد الكاليبر مزيان. N graduation observée. دونك هنا هاد لا غراديواسيون هي اللي كتعطينا يعني ملي كتميجوري هذاك لانتونسيتي دو كورون كيبقى يتحرك لي كيتحرك كيوصل لواحد البلاصه كيحبس. دونك هذيك هي ان كنحسبوا شحال من تدريجات شحال من غراديواسيون كاينه تما ولا شحال من ديفيزيون. ان زيرو هي لو نومبر توتال ديال لي ديفيزيون حتى هنا يعني هنا 100 مثلا نومبر توتال دي ديفيزيون. دي ديفيزيون وهكذا كنحسبوا اي صافي. دونك سوبوزون ان ليغوي وقفت عند 25. الوغ شنو غنديرو 25 الفوق و ان زيرو هي مثلا هنا هي 100 وغنضربوها في لو كاليبر وتعطينا اي اون امبير ولا اون مليون امبير على حساب الكاليبر اش من يونيت خدمنا بها. مزيان. دابا هذا الكاليبر هذا بوغ لو شوازير خاصو جوست les conditions. La première condition, c'est que le calibre doit être supérieur à l'intensité mesurée. وإلا بغينا نحققوا هذا الشرط هذا شنو كنديروا كنخدموا بلو بلو غران كاليبر هو الاول وعاد كنبقاو غاديين وهابطين. يعني حتى كنعرفوا شحال عندنا شحال كان عندنا لانتونسيتي عاد ديك الساعات كنبقاو غاديين هابطين حتى كنشدوا الكاليبر يعني اللي هو مناسب. دونك دوزيام شوز سي كو هذا الكاليبر هذا il doit être le plus proche
ونديرو لها غير دو اي دو لانتونسيتي ميزوري اي. ça veut dire que خاصو يكون كبر منه، ولكن ماشي مثلا 5 ويكون كبر منه ويكون هو 20000 مثلا، ماشي هكذا. خاصو يكون كبر منه ولكن لو بلو بروش، يعني الا كانت مثلا 6 راها افضل، مزيانه هي اللي غنخدموا بها. صافي. دونك خاصنا هاد لي دو كونديسيون بور شوازير ان بون كاليبر، ومن هاد الجوج هادو كتكون عندنا اون بون mesurage، اون بون يعني قياس اللي كيكون مزيان، يعني لا ميزور ديال هذيك لانتونسيتي كتكون تري تري بريسي و بون مزيان. الوغ ومن بعد كاين هنايا لو ديجيتال، يعني لومبيرمتر ديجيتال. الوغ في هذا الديجيتال هذا فكيف ما كتلاحظوا هنايا كيكون عندنا ملتيمتر كيتسمى ماشي امبيرمتر، دونك كيحسب لينا الفولتاج و لامبيراج. سا فو دير كو هذا كنقدروا نشوفوا به الفولت، وهذا الدرس اللي غنشوفوا من بعد هذا لو كورون الكتريك هو هذا لا طونسيون، ولا كتحسب الكورون الكتريك. دونك هنايا شنو كدير؟ تو برونش هاد لي دو او سورتو هاد لو روج هذا tu la branches avec هاد الامبير ماشي avec le volt. مزيان. الوغ بقات لنا واحد القضيه، هو نشوفوا l'incertitude absolue. Alors par définition l'incertitude absolue هو DI، وكيساوي هو لا كلاس دومبيرمتر، لا كلاس مضروبة في الكاليبر divisé par 100. Alors il faut mémoriser cette expression-là. Alors comment obtenir la classe d'un ampèremètre? Alors هنايا هذه كتعطى في l'énoncé de l'exercice. يعني كيقول لك لا كلاس دو سيت امبيرمتر اي 1,5 2 اكسيتيرا اكسيتيرا. هذا سي لو كاليبر اللي غنخدموا به ديفيزي بار 100. دونك هذيك الا حسبناها، هذه بيان سور غتكون سوا بالامبير ولا بالملي امبير لانها فارياسيون دو اي. الوغ كتلاحظوا هنايا بالنسبه لاباراي غتكون بريسي كل ما كانت لا كلاس صغيره. دونك هنا غنقولوا بلا لا اي بريسي. مزيان. الوغ من بعد كنعرفوا l'incertitude relative ou la précision de la mesure. Alors كاين incertitude relative ولا كنسميوها précision de la mesure. مزيان. الوغ هادي شنو كتساوي؟ كناخدو هاديك الدلتا اي لا l'incertitude absolue وكنديفيزيوها باغ اي اللي هي ميزوري كتعطينا البريسيزيون. دونك هنايا تعطينا البريسيزيون. précision bien sûr كتكون en pourcentage، هذه كتكون en pourcentage. alors هذيك الدلتا اي مثلا دونك ناخذ واحد ليكزامبل هنايا. alors supposons que حسبت الدلتا اي ولقيتها كتساوي هي 0.08 امبير مثلا ياك، وعندي اي اللي حسبتها اللي ماشي حسبتها ولكن اللي ميزوري. دونك اي كتساوي مثلا هي 3.7 ولا 3.70 امبير. الوغ هاد 0.08 شنو كندير لها؟ كندير لها بحال هكا دابا كندير اي، انايا عبرت عندي 3.70
دونك هاد 3.70 سوا غتكون زايده عندي هاد 0.08 سوا غتكون ناقصه هاد 0.08. دونك كندير لها بلوز او موان 0.08. مزيان. دونك قلنا سوبوزون ان عندي الدلتا اي كتساوي 0.08 وعندي اي كتساوي 3.7. دونك لا بريسيزيون شحال غتساوي هنايا؟ اللي هي دلتا اي مقسمة على اي، فغتساوي لنا هي 3.7 نقسمو على 0.08 نقسم على 3.7 هي 0.02. هاد 0.02 كنضربوها في الصون باش كتعطينا اون بورسونتاج. دونك كتعطينا هي 2%. 2%. دونك هذا يعني كان غير مثال. الوغ وهاد اي هادي كنقدروا نعبروا عليها بحاجه اخرى، هي اننا كنديروا اي اللي هي 3.7 وكنديروا ليها هكذا، وهنا كنديروا 3.7 وغنقصوا من هذيك 0.08، وفي هاد الجهه هادي غنديروا 3.7 وغنزيدوا عليها 0.08. بارفي. جو كخوا انني ديطايت بما فيه الكفايه هذا الشيء هذا. اخر حاجه دابا غنتكلموا فيها هو لا لوا دي نو، قانون العقد. الوغ هنايا شنو الا كان عندنا ان سيركوي اللي هو مثلا اون سيري، يعني نتوما غالبا غتبقاو تستعملوا غير اون سيري في الاول. دونك النو العقده نو هي هاد هادي مثلا. الوغ فين ما كانت هاد النو هادي كتكون او موان الالتقاء الغونكونتر ديال 3 فيلم او موان كيكون، يعني مثلا يكون عندك اي 1 و اي 2 و اي 4 او موان، يعني ثلاثه عندك اي 1 و اي 2 اي 4 هي ثلاثه. دونك الا كانوا اكثر ماشي مشكل، ولكن ما خاصهمش يكونوا قل، ضروري يا ثلاثه يا اكثر. الوغ هنا بكل بساطه لي زونطرون يعني لا somme ديال I en 30 les intensités en 30 فهو كيساوي la somme ديال I ديال les intensités sortantes. الوغ الى جينا هنايا غنشوفوا الوغ اللي في هاد هادي شكون اللي غيدخل اي 1 وغتدخل اي 2. مزيان. دونك وصلوا هنايا. اذا لي زونطرون راه هما اي 1 بلس اي 2. هادو غيساويو لي سورطون كاينه اي 3 اي 4 اي اي 5. دونك نديرو اي 3 اي 4 اي اي 5. نعطيو مثال اخر. مثلا عندي واحد السيركوي داير بحال هكذا. دونك هذا اي 1 داخل بحال هكذا، وهنايا عندي هكذا. هنا الا بغينا نجاوبو شنو غنديرو؟ غنشوفو لي زونطرون هما اي 1 كتساوي لي سورطون هما اي 2 بلس اي 3. بيان. اذا الوغ كاينه واحد الملاحظه بسيطه، هو ان حنا كنخدمو في لو كورون كونتينيو.
دونك لو كورون كونتينيو صافي دير قلنا بلا دلتا تي كتبقى هي الوغ الا ضربنا في دلتا تي وهذا حتى هو ضربناه في دلتا تي وهذا حتى هو ضربناه في الدلتا تي. دونك كل طرف ضربناه في دلتا تي يعني ما زدنا ما نقصنا حتى حاجه، عادي كلشي واحد. فاش كتفكركم هاد العلاقه هذه؟ كتفكركم في كو. دونك هنا عندنا كو 1 كو 2 و كو 3. بمعنى ان في الكورون كونتينيو فاي الا كانت عندنا قانون العقد كيكون فيها اي 1 مثلا لي زونطرون كيساوي لي سورطون، فحتى لي كونتيتي ديليكتريسيتي حتى هي لا ميم شوز، يعني لونطرونت كتساوي لي كونتيتي ديليكتريسيتي سورطونت. الوغ هادشي اللي كاين في هاد الدرس هذا. كنتمنى انني نكون يعني شرحته بما فيه الكفايه وديطايت فيه مزيان. الى فيديو اخر ان شاء الله. ما تنساوش تبارطاجيو، ما تنساوش تابوناو في لاشين باش يوصلكم الجديد، ما تنساوش انكم ديروا لايك او ديسلايك باش نعرف واش هذا الفيديو هذا نال الاعجاب ديالكم او لا. وشكرا.